هلا بجنتنا النادرة، هلا. هلا بحماة الحية، هلا. ايش جاي تسوي يا ولد؟ والله جاي اقشر بوتيتا اللي اريد اتزغنب بيهن. كل المشاهير فتحت مطاعم، الا حظي مخلصها يقشر بوتيتا. والمصيبة محتواهم مو يم الاكل، ماكو ربط بالموضوع. هسه انا استحق افتح مطعم لان 24 ساعة جوعان وادور اكل وخمخم، لو اسوي بيض لو اسوي طماطة. عمر النقاش انت لباخ، فتحت مطعم اللي يجيك شو تنزل له؟ ريش مالش بنتو لو بيزا مال رمر. فرانكو انت محتواك تصعد بثوث ويا نسوان، ايش جابك على المطاعم؟ اللي يجيك شو تنزل له؟ بنية على الفحم؟ اما الله يزيدكم والله يرزقكم.